طبعا هذه العداده بيها اكثر من سرعه، سرعتها اعلى سرعة اللي احنا نسميها ال high 1500 ورقة بالدقيقه. اللي يميز هاي العداده انه هي سريعة وتعد بجيبين، فتكون عملية العد جدا سريعة وتوفر وقت وجهد. راح نشوف سرعة العداده على 1500. راح يكون العد مستمر بدون توقف، العداده ما راح توقف، مجرد اني اخذ من عندها واخليها، اخذ من عندها واخليها. هاي هسه توقفت، الجيب الاول 100، الجيب الثاني 100، كذلك هذا الجيب الاوراق المرفوضه. على فكرة هذا الجيب انه هو يعزل الاوراق التالفه او المزيفه، تمام؟ في حال يشك بها العداد يعزلها، تكون تالفه او مزيفة، او يكون العداد شاك بها قريبه على موضوع التزييف.